تروح تخرج كاش ورقة من البلدية تصيب روحك مزوج. جانا victime زايد في Alger centre. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم، ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فله ولا ايمان. Extrait naissance. عطيني الكارطه ديالك. ايه ما بالكش واش راهو يستنى فيك. اسمك؟ حماي مصطفى. Date de naissance؟ 27 10 66. 27 10 10 70 lieu بولوغي. مرتو انتيا جيتو كيف كيف؟ لا اختي خاطر ما نعرفوش انا كيفاش مرتو. سبحان الله العظيم. كيف انا نزوج واحد كيما هذا؟ وش بيكي كيما هذا؟ واش راكي تشوفي فيا خاطر كيما هذا؟ Mais ça va تعاود شي. ايه تعاود شي. Mais ça va pas نزوج واحد كيما انت. اختي حبيت نسقسيك، افري لي هذه دوك هذيك parce que انا ما impossible ندير كيما هذا. شو راح نضربك بسقله نسقك ليها على بالك. انت يسمى وقيل امن صح بلي انا مرتك، هاك حد جاي تضربني. تعاود شي قلت لك. لا لا توصلك اذا انا مرتك، علاه صمت صمت وفطرت على بصله non. كيف يا عم عمرك جاتني كلبه انا يا ولد. هاد ال problème يتفرا، صارت غلطه في ال logiciel ما قدروش ن modifier. وين هذيك تريقله؟ يتريقله في دار شرع. في دار الشرع ايه قطعت الورقة. دار شرع. إيه موافق نخرج انا اللي مشيت، c'est la première fois اللي صرات هكا، نجيب لك القدم. معليش حبيت نفهم، كي نروح لدار الشرع واش ندير؟ دقيقة ما تهضريش معايا انا، هو جاتو على غوستو، هو جاتو على غوستو، جاتو على 16. ديريها على بالك، راح نتيريك على بالك. ارواح نتيريك. Parce que انت داك فرحان، انا راني نغلي. تهضري مع راجلك هكذا مدام. ماشي راجلي، ما تقوليش راجلي بعيد الشر. كي غلطه راني مولاني من grand-père، انا عندي ولاد ولادي راك تشوف فيها. Raison de plus عندك ولاد ولادك تطمع فيا. انا عباك راني حندور عليك انت. راهي زعفت ايمان وراح تضربك يا رشا، ردي بالك. عندك كيفاش تيريني ما فهمت. نتيريك نخبطك في الحيط ولا مانيش عارف. عم يتيري وهنا. زيادة على بالك. واش كاين واش كاين؟ قال لك بزيف انا مرته. هاي واش كاين؟ عندك نتيري عندك نتيري. مسكين تقلق وراح يبدا يضرب. لا بعد الشر. جيت نخرج extrait naissance، هادي جيت تقول لي مرت هذا. معليش خويا خلينا نفروها بيناتنا. وهذا بزاف كذا عاجبو الحال. لا اوه ال victime تاعنا c'est bon ما ولاش يشوف قدامه. لازم لها jugement، غلطوا logiciel ما قدروش ما نقدروش. Déjà كيفاش تزوج مع واحد عنيف هكذا؟ العنف ضد المرأة، نتيريك هذه هضرة. وانا ندور معاه في دار الشرع. دوري معايا ما ندور معاك يا بنت. لا لا توصل كذا تدور معايا انايا. ها تحمل ندير هكا اذا نصح لك وحده كيما انا تحمد ربي صباح وعشية تلقني. يطلقك وعلاش وقتاش تزوجتو؟ بعتوك ليا ولا واش؟ طلق هذه واش هاي خلقتني من الاول كاع. علاش مصطفى؟ تقلق ولا خبط راسك في الحيط ما تدخلني فيك. ضربك على بالك. واش ايمان ما تخافيش؟ انا شو تقول لي تخبط راسك في الحيط؟ انت امنت روحك بلي صح انا مرتك. بالعقل بالعقل. واش خصني؟ انت انا باش هذا واش لازم لا لا توصلك، اللي ما يلحقش العنب يقول عليه قارص. تلقني اي صح يا كان قارص تلقني. وانت شو بيك باش نتلقني؟ انا دوكا راك تزوج بيا في papier تلقني. اعطيني كلمتي تفهم هكذا؟ نسمح لك في نفاقه في كلش، تلقني برك. Obligé طلقها sinon غادي نشعلها. لازم تدي كامل حقوقها مسيو، لازم تدي كامل حقوقها. تسمع عندي نفاقه. اما لا غير النفقة اللي تحطها. تلقني قول لي راكي متلقه وتفراه هنا، ياك تعرف تقول انت طالق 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 وافا ونقصوها هنا. تالق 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 بعد ماشي غير راكي متلقه، ما نعرفكش كاع. يحا. نعم. لا لا انا مزوج، عندي دراري، مزوج ولادي، ولا عندي مرأة في الدار الله يبقي يستر يا اخي. هبلتني عن بالي، هبلت هاد المرأة يا. كيف انا نزوج واحد كيما هذا؟ واش بيكي كيما هذا؟ واش راكي تشوفي فيا قلبي كيما هذا؟ Mais ça va تعاود شي. تعاود شي. انت اللي تعاود شي ça va pas، انا ما نتزوجش واحد كيما هذا مهبوله. والله غير عن بالي مهبله يا اخو، قلت شبيها يا اخو، اقسم بالله غير تلقني. يعطيكم الصحة وصحة فطوركم. بعيد الشر ما نزيدش.